السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم لوكا النهاردة مع بعض في جولة في محل عصافير وبعض الحيوانات. اتمنى انك تتفرجي على الفيديو للاخر، هيعجبك جدا جدا. هتشوفي حاجات جميلة جدا، انواع عصافير مختلفة وانواع حيوانات مختلفة، هتعجبك جدا. اتمنى انك تشوفي الاخر. تعالي معانا نشوف ايه. هو الكتكوت دوت للتعبان فعلا ياكله؟ يعني هو بياكل فعلا كتاكيت؟ الفلوس معاك انت مالها؟ هي دي القطة صح؟ دي القطة السيامي؟ دي الشراس. وده الكلب الفلوسي. ودي البغبغانات. مش بغبغانات يا مالها، عصافير. لا ده البغبغان. عصافير. بغبغان. عصافير. عصافير، ما فيش بغبغانات في البيت خالص. بيضحك ازاي؟ شفتوا القطة جميلة خالص ازاي؟ بصوا عامل لي ازاي؟ يا لولو شوفوا جميلة خالص. ودي تاني انواع تانية من العصافير. ودي الزحلفة. هما نايمين دلوقتي. مية وعشرين. خد هنا، خد تعال. سلم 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 سلم، خد. مش هيسلم. تعال هو ده مش تعالى مش سلم. بغبغان ده. ميشو ميشو. ودي كلاب. دي البغبغانات. يلا خدي لي صورة، خدي لي صورة معاك. عيني جميلة. جميلة. شوف بياكل البطالة ازاي. خلاصي. هو بياكل موز. هو ده نسناس مش بياكل موز، ولا ده بياكل موز؟ بصوا بياكل ازاي. هيعض. بياكل برتقال ان شاء الله تاكلوش يعني. شوفوا بياكل البرتقالة ازاي. هو ده صح.